مساء النور صحاباتي، مساء النور بنات، ان شاء الله تكونوا بخير. la vidéo تاع اليوم تلقاكم في تمام الصحة والعافية. اول حاجة غاليات كما العادة نبداو la vidéo تاعنا بصلاة والسلام على سيد الخلق سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. غاليات جيتكم فيديو متنوع، ديكورات مختلفة للسلطة هكذا باش تدو افكار يعني تخلوها لرمضان. ما عليك غير ديري حفظ la vidéo هذيا وتخليها عندك رمضان ان شاء الله تكون عندك عرضه، يكونوا جايينك ضياف، خاصة اللي يديروا العرضات بزاف. يعني مديت لكم ديكورات مختلفة للسلطة هكذا باش تدو افكار. كما نقولوا عندنا العين تاكل قبل الفم، وحنا هذا واش نحبوا، نحبوا هكذا نتفنوا في الاطباق تاعنا، نتفنوا في الديكور وفي التزيين هكذا باش كي نحطوا الطاولة تاعنا تكون بابهى حله كما نقولوا. غاليات على بالكم شهر رمضان ان شاء الله راه على الابواب، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، ان شاء الله كامل نصوموه بالصحة والعافية، تخلي علينا بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي، ونكونوا في تمام صحتنا، وان شاء الله يكون شهر التوبة والغفران علينا وعلى جميع المسلمين. كما راكم تشوفوا يعني ديكورات مختلفة بسيطة متنوعة، اللي تكون هكذا سهلة، واحدة اللي تحب تكسر راسها، اللي تحب هكذا الديكور وتحط الاطباق تاعها شابين، تكون عندك عرضه، يكونوا جايينك ضياف على غيله هكذا ديري الديكور تاعك راح تفني فيه، وتزيدي في الطاولة تاعك راح يزيد لها صورة رائعة كما نقولوا. يعني كما راكم تشوفوا لهنا عندنا سلطة بعدة ديكورات، يعني بالخيار بالجزر يعني بالأرز، نتوما ما حبيتو. كما راكم تشوفوا غاليات باذن الله راح نقاسم معاكم ديكور تاع سلطة، راح نبداه لكم من الديكور من الارز كيفاش نطيبو وندلو la vinaigrette تاعو. راح ندير لكم ثاني يعني ندير لكم الوريدات هذوك اللي شفتوهم تاع ال betterave، راح ندير لكم هكذا ندير معاها ثاني عده ديكورات. يعني باذن الله راح نتقاسم معكم عده وصفات، برك راها عندي شوية الوقت ضيق يعني مع الخدمة، وعلى بالكم راني متقاسمه معاكم كل غاليات، يعني راه مش يكفيني الوقت، donc ما جيت مع الخدمة ما جيت مع التصوير، des fois تكون عندي هكذا خدمة هكذا تكون بالزربه هكذا ما نقدرش نصور لكم كلش. كما راكم تشوفوا لهنا يعني كل وحده تتفنن في الطبق تاعها وتروح بابداع تاعها ومخيلتها وديكوري السلطة تاعها كما تحب هي. يعني كما راكم تشوفوا لهنا عندنا بالبيض بالروز بزروديه بالطوماطيش بالخيار، يعني راهم بعدة أشكال بسم الله ما شاء الله. عندنا غير الديكور اللي يقول لخوه روح بعيد، يعني كل ديكور أحسن من الثاني وكل حاجة أحسن من الثانية، اللي بال thon اللي بال maïs. يعني قولوا لي نتوما البنات كاش ما بديتوا رمضان، كاش ما خبيتوا، واش تحضيرات، كما نقولوا مشتريات، واش جديد كامل، خلونا في التعاليق. اللي شرات حاجة تخلينا هكذا باش نتقاسموا كلش مع بعض. على بالكم رانا عائلة وحده هكذا ندو افكار، كل وحده تدي فكرة من اختها. بالك انا حاجة راني نسيتها تكوني نتيا درتيها كي نشوفها عندك ولا تفكريني بيها، بالك وحده ثانية راهي ناسيه كاش عفسه ولا هكذا نفكروها. يعني نحبوا هكذا كامل نكونوا عائلة وحده ونتقاسموا كلش مع بعض. كما قلت لكم غاليات راح ندير لكم صلصه الجبن، راح ندير لكم في بلاصة المايونيز بلا بيض ثاني، راح ندير لكم la vinaigrette مقادير مضبوطة ثاني، راح ندير لكم زيتون cassé ثاني، راني مع التحضيرات تاعو، يعني الزيتون راه قريب يطيب لي تماما، راني قريب نطيبو. نديرو معاكم زيتون cassé بالزيتون تاع الدار اللي كنت طيبته، وراح نديرو معاكم ان شاء الله بالزيتون تاع برا ثاني. ندير لكم وصفه تاع حميص اكسبريس هكذا اللي تحب تخبيها ثاني لرمضان، كاين اللي تحب دير الفلفل الحار ترقدوا لرمضان وتخبيه. انا ما نستعملش، العائلة تاعي ما ياكلوليش فلفل حار، donc نستغنى على الخطوة هذه. مخللات راح نديرها معاكم، des fois ندير هكذا زروديه وخيار وبسباس وشوفلور ثاني، راح نديرهم مخللات هكذا مع الزيتون ونخبيهم من رمضان. شفتوا كي ناكلوا هكذا المخللات في رمضان يمسحونا على القلب ثاني. كما قلت لكم غاليات هذو ماشي غير رمضان، même si اللي يكون عندها هكذا عرضة هكذا تكون دخل دارها جديدة، ولا تكون عندها عقيقة ولا مناسبة ولا عرس ولا حفلة ولا خطوبة، راهم عدة ديكورات تدو فقط الأفكار. واحتفظوا ب la vidéo هذه، ان شاء الله تكون عندك مناسبة هذيك تدخلي تدي الافكار وتشوفيهم. واللي لحقت لهنا نقولها غاليتي، لما كش دايرة اشتراك في القناة واش راكي تستناي؟ مرحبا بك حبيبتي، انضمي لينا لعائلتك الثانية الدار دارك. ما تنسيش الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلك كل جديد. وانتم غاليات اللي ماكمش مفعلين زر الجرس فعلوا هكذا باش كي نحط اي فيديو يوصلكم باذن الله. نقولوا لي واش عجبكم la vidéo هذه. اذا عجبتكم la vidéo هذه نبقى كل مرة هكذا نهبط لكم نوع هكذا من السلطات، من الاطباق، باش تدوا افكار وتحتفظوا بهم. وغاليات راهم جايين ان شاء الله باذن الله تحضيراتنا رمضان. راني بديت مع التحضيرات وتقاسمت معاكم بزاف صوالح. راني ان شاء الله مع الوصفات باذن الله ندير لكم المونتاج ونديرهم. وثاني كانت متتبعه قالت لي ديري لي الوصفة تاع الكيك وتاع الشوربة تاعك اللي ديريها، راح نديرها معاكم ثاني باذن الله في فيديو مفصل هكذا باش كتحوسوا على الوصفات تلقاو كل وصفه وحدها. كما على بالكم المحتوى تاعنا راه تاع طبخ، يعني راح نتقاسموا كل ما يخص المطبخ ويخص ثاني افكار وتدابير في المطبخ. وهكذا غاليات رانا قريب نوصلوا la vidéo تاع اليوم. نقول لكم حبيباتي الغاليات كثروا لي من القلوب والورود هكذا نعرف اللي عجبكم la vidéo هذه. ونقول ثاني باللي غالياتي راهم مش مسامحين فيا، يعني راهم يشوفوا la vidéo راهي تعجبهم. وهكذا نقول لكم حبوباتي تهلاو في رواحكم، تلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة غاليات.